عند الوالدين، فالله الله في الوالدين. قال من؟ قال أمك. قال من؟ قال أمك. قال من؟ قال أمك. قال من؟ قال أبوك. الأبو تطيعه والأم تطيعها وغصبا عنك وعن غيرك. الأمية اللي تعطيك جنوبها وتعطيك المزبة وتحميك وتعطيك السيس وتعطيك الملابس الزينة، ولا تخلوا من عصاتي منهم، لا تخلي إلا طاعت عليهم. أمك تقول الله يوفقك يا ولدي، يا سلام على ولدي، يروح للمدرسة وادعي له، يروح للبيت وادعي له، يروح للمساجد وادعي له، يروح ويطيع. وسلموا على أمكم على رجولهم. يما ايش تبغين من السوق؟ ما تروح تقضي هي بنفسها. بعض الشباب عسى الله السلامة راقد عند مرته، راقد عند مرته ما يدري وين راسه مقبل، وامه اللي تعطيه السيس لا نهار الا لو نهار. سمعت الحمير والبقر الله يعز بيت الله. هو طاير، يقول الطاير يصبر على جوزته، يقول فيش تبغي من السوق يا جوزه؟ قالت ابغى لي قماش. وش القماش؟ قالت ابغى لي تنوره وابغى لي شراريب وابغى لي كذا كذا. الاميه لازم تعطيها الكلمات الطيبه. صبح الله بالخير يمه، الله يسبك بالخير والعافيه والمسكره والتوفيق والعمل الصالح. هم انك تعطيها الفم وتعطيها النفخ. فالله ما يرزق ربي الا بطاعه الله عز وجل وطاعه الوالدين. منهم من ذبح امه ومنهم من ذبح ابوه، اسال الله السلامه والعافيه. اليوم في طاعه الله عز وجل ثم في طاعه الوالدين. امك سلم على رجولها، فاذا بغيت تسلم على رجول ابوك فلا باس، الله يرحم الاباء، بعضهم زي العسل في بيته. وجانا ذا الشباب مخنفرين ان كذابين ان قطاعين. فالله الله في طاعه الام. الله يسر امرك، الله يوفق، الله يتقى عليك. تسوى المملكه والملائكه. تسمع الملائكه؟ ملائكة شداد غلاظ يعلمها إلى ربي سبحانه. توكل على الله. من توكل على الله توكل على والديه. النصائح يا اخواني كثيرة، وبعضهم زي البقر والله ما يفهم زنه اين الصلاة ولا العبادة. وحتى الحمار انا بالبسطة يمكن اطلق من لحيته. فالصلاة الصلاة وطاعة الوالدين.